سلام، مرحبا بكم في ملالا كيتشن. اليوم جبت لكم محاجب حارين au fromage يوجدوا في 10 minutes. Oui, 10 minutes. ارواحوا معايا نوجدوهم. هنايا البصله قطعتها en petits dés، les tomates كيف كيف، والثوم قطعته صغير. قليت البصله مليح، زدت عليها la tomate وزدت عليها حبيبه تاع توم، ملح وفلفل كحل. كي طابت لي la farce وبردت لي شويه ميكسيتها، mais ما ميكسيتهاش بزاف. Et le secret, c'est que غادي ندير la farce تاعي في الورقه تاع التريد ولا الرقاق، ندير زوج حبات باش تجيني بنينه شابه. زدت عليها le fromage، طويتها على ربعة. راني وجدت الحبيبات تاوعي، حميت المقله بلا زيت وحمرت الوجه من الفوق ومن التحت و sur les côtés. Et voilà، محاجبي راهم واجدين، تاكلوهم بالصحه والراحه. À la prochaine.